حبايبنا متابعي برنامج قبضتك اين ما تكونوا، الليلة اخواننا مع خابر عزو. السلام عليكم، ازيكم؟ ان شاء الله انتم كويسين وطيبين وصحتكم بالف خير وبركة وعافيه. كلنا بنعرفك بخابر عزو. ايوه. نحن دايرينك تدينا بطاقة تعريفية وافيه كافيه. رخصة قيادة بتنفع؟ سلمى عبد الله محمد عبد الرحمن. بالراحة، سلمى. سلمى عبد الله محمد عبد الرحمن، ده الاسم اللي في الجواز، والله ما غيرت فيه شيء. تمام. انا من مدينة ود مدني، فاسم مدني يعني كده بقى لصيق بالاسم بتاعي الشخصي، عشان اصلا ولايات كده نحن بنفخر بولاياتنا بحاجاتنا كده، فالاسم بقى اسم الشهرة سلمى مدني. زولاتك متنوعة يا اخي. لا، هما لازم التنوع ده يا كمان يا سلام. طيب يا اخي، انت ذاتك زول فنان شديد والله، وانا سعيدة جدا الليلة انك انت قبضتني في حتتي يعني. يا سلام. مع اني كنت طالعه يعني، لكن والله. قبضتك صعبة خلاص يا اخي، تجي الزول في زمن صعب شديد يا اخي. تجي الزول في بيته عبد العوض يا اخي، طيبتك الواحدة دي يا اخي. ايوه. خلينا نقيف في خابر عزو. اسم خابر عزو ده طبعا تابع للسلسلة بتاعت جبريل. الاسم اصلا بتاع زوله كبيرة في السن، زوله كاريزمتها عاليه، زوله لطيفه، زوله ظريفة كده يعني، واحتمال في بعض الاحيان تكون صعبة في كلامها يعني. يا سلام، جابوا منو؟ يعني اخترعوا منو؟ والله جابوا بكري فيصل. يا سلام يا اخي، يا سلام. ايوه. يا سلام يا سلمى، عندك علاقة بالرياضة؟ والله زمان كنت بمشي صراحة كده، لكن تاني مع مشاغل الحياة والجري والشغل وشنو وقفت صراحة كده. غير التمثيل عندك موهبة ثانية؟ ايوه. دي موهبتك شنو؟ بدندن. يا سلام، غني. طيب نسمع دندن على خفيف. انا يا ليالي يا اخي، انا ما متغدى. انا يا والله من الممثلات الدم ينعسل ومميزات يا اخي. تسلم ان شاء الله، الله الله يرزقك بس، تسلم ان شاء الله. بتتعاملي كيف مع الشهرة؟ والله هي طبعا الشهرة دي عندها ضريبتها يعني صراحة كده، ونحن بنتحملها عشان خاطر ال followers بتاعنا، عشان يا خاطر اصحابنا، عشان خاطر جمهورنا. انا واحدة من الناس ما قاعد اتضجر من الجمهور يا سلام. ولا بتضايق خالص. ما شاء الله، الحظ ضرب معك، سافرتي برا السودان، راكبه عربية، ما شاء الله الامور مظبطه. ما شاء الله تبارك الله، يا عيني يعني يا كفر يا اسرائيل. ما دار ازعلك يا اخي، لكن ما شاء الله يا اخي. الحمد لله. الحمد لله، الحاجات دي كلها قبول من رب العالمين، وانا بحمد الله كثير يعني. والله. الحاجات دي كلها محبة من ربنا، والقروش الجات دي والحاجات دي والله اجتهادات شخصية، يشهد الله. لا لا، ما في كلام، ما في كلام، ما في. هسه يا سلمى، يعني غير الدراما عندك شغله ولا زي الدراما دي؟ والله انا شغلتني هي ثاني ما عندي. كان فكرت اعمل تجارة كده، لكن اكل قروشي، اي زول انا دايرة منه قروش اناشد من هنا يرجع لي قروشي. يا سلام، انت كيف مع عملي؟ علاقة حميمه شديد انا. يعني تمشي ممكن كل 15 يوم ممكن امشي مدني واجي راجع. لما اسافر برا السودان مثلا قعدت شهر شهرين، اول ما اجي من المطار طوالي بمشي مدني، يعني ما ببيت في الخرطوم. الدراما دي دارساها ولا موهبة؟ لا، انا خريجة بتاعت محاسبه اصلا. ما عندي علاقة بالدراما. ما في اي علاقة يعني، بعيدة شديد يعني، حاجة حاجتين ما بتلمن صراحة كده. الدراما سرقتك من المحاسبة انا المحاسبة دي كنت بحبها يعني، ولحد الان يعني ممكن كده مراجعات شنو، لكن انا بحب اصلا التمثيل. يا سلام، كلميني شوية عن جبريل وتجربتك معاه. جبريل ده طبعا زول عسل شديد. هو زوجك؟ ها. زوجك جبريل من زوجك؟ دين دين. الناس كلها تعرف المعلومة دي. والله هو زي ما بنقولوا ما عارفه، لكن انت مش هو خابر عزه؟ انا خابر عزه، هو جبريل زوجي في التمثيل. مثلا الناس اللي بتقول انه هو زوجي وما زوجي عشان بس العلاقة بتاعت التواصل وجداني في التمثيل قريبه شديد يعني. يا سلام. بقينا فاهمين بعض اكتر، والكاميرا بقت بتحبنا مع بعض يعني، بقينا ما بنقدر نتفصل من بعض. يا سلام. فعشان كده الناس بتقوم تشك في الموضوع ده، لكن هو ما زوجي وزول صديقي واحترمه جدا. يا سلام. وربنا يتم له على خير ان شاء الله. وقدمتوا حاجات جميلة والله. طبعا. متعتوا الشعب السوداني. طبعا، وهسه موعودين بشغل جديد ان شاء الله في رمضان برضو، انا وهو كده مع بعض عاملين شغل حلو شديد. يا سلام. هينزل في رمضان باذن الله. يلا بالتوفيق، ورمضان كريم عليك وعلى جبريل وعلى اسره جبريل. تسلموا ان شاء الله، رمضان كريم عليكم كلكم، ورمضان كريم على الشعب السوداني. الله يديك الصحة والعافية يا تسلم. اخي. وشكرا للاستقبال، وشكرا للضيافه، شكرا للجبنه والشاي والفطور والغداء. هسه ده المرة الثالثة يجيبوا البتاع. يا اخي يديك وكلت الصحة. وشبعت والحمد لله. ماشي حالك في البرنامج يا اخي، يا اخي يديك الصحة والعافية والله. الله يديك العافية ان شاء الله، تسلم جزاك ان شاء الله خير، الله. وان شاء الله نقبض قبضه ثانية وفي رحاب اوسع. ان شاء الله يا رب. وفي قبضه اجمل. ان شاء الله. وانا سعدت بك شديد والله في الحلقة دي. تسلم والله، وانا كمان سعيدة بك شديد، وشكرا لك شديد يا اخي. للختام مساحة معك. محبة خالصة لكم من القلب للقلب، وأنا بحبكم شديد كما أنتم. ان شاء الله، ان شاء الله اوعدكم بالجديد القادم باذن الله. يا اخي شكرا لك، تحية جميله، تحية كبيرة للفنانه الجميلة خابر عزو وكل جمهور خابر عزو او ناس جمهور مدني. الفنانة سلمى مدني، ناس مدني وكل بقاع السودان، داخل السودان وخارج السودان. شكرا لكم، لحد ما نقبض لكم زول زول تاني، ابقوا عافيه. اشرب عشان حنمشي.